okay يعطيكم العافية، كيفكم كيف صحتكم؟ ان شاء الله بتكونوا بخير. تعالوا لك يا خالد، تعال يا زلمة، خالد معنا بال group. خالد كثير شباب عم يسالونا عمر ما عم باخذ سمك، عم بنزل على البحر ما عم باخذ سمك، عم بنزل على المي اتصيد ما عم باخذ سمك. الخيطان ثلاث ارباع اللي بلبنان مغشوشه، اللي بقول لكم غير هيك بدي ابزق بنص وجهه. اليوم جينا عند الرئيس نمر، الرئيس نمر احلى زلمة. قررت بلش بالسيجوار، بصراحة انا كنت استعمل خيط شو اسمه، خيط الفلوروكربون اللي هو لازم يبين بالمي لناخذ سمكة، اللي هو البركلي. بس هلا قررت جرب السيجوار، السيجوار عم بيحكوني عنه خيط كثير مهم هذا السيجوار. طلع انا الخيط الفلوروكربون بس اخذه من عند الرئيس نمر، باخذه على العميان، بس بدي احرقه بس لتشوف العالم لتصدق. اعطيني قداحة ربيع، بدي احرقه بس لارجيكم نحن لما ناخذ على العميانه مش كيف ما كان. هذا خيط الفلوروكربون اللي ما لازم يبين بالمي لتاخذوا سمك، تقولوا لي ما عم ناخذ سمك. هلا بنبلش بالفلور وجايين على الجكايات. هدا يا خالد، طلع شاليمان شاليمان بدنا الدحى عليه. شفتوا كيف؟ شفتوا كيف عم بيدوب مش عم بيولع مثل خيط صاحبنا تاع $2. ماشي خيط الدولارين. ايه الدولارين، خيط فلوروكربون الدولارين. لكن شركة اليوزوري إذا بده يصنعوه ما شو الدولارين يا زلمة؟ إذا بده يحط لزقة يوزوري عليه. ايوه لزقة اليوزوري حقها $3. الشركة عرفت كيف؟ اعطينا الكرتون يا خالد. تفضل. أول شغلة أخذنا فلوروكربون، هاي الفلوروكربون صار بالجاية. هلا بنفوت على الجكايات. أحسن جكاية للتريخون هيدي الموسم. ضحك الرئيس نمر، ضحك. هيدي أقوى جكاية، بتيجي بتاخذوها عند الرئيس نمر، بدكم تريخون تعالوا عند الرئيس نمر على الحمراء. ها؟ أنا قلت لكم كنت عم بصطاد على الريز، الريز الخضراء، الريز حقها $8.5، هيدي قد حقها رئيس نمر؟ والله شو بلوش $3. $3 يا بلاش، شوف بلا جكاية. شفتوا هاي الجكاية؟ فيها solid ring و split ring و triple hook و assist hook. هيا فيها صنارة وفيها غدارة، فيها كل شيء. شفتوا هيدي؟ هاي الجكاية سفاحة. ها اعملوا لها screenshot. هيدي الجكاية سفاحة، تاخذوا عليها تريخون وغزلان كمان. برمي تاني بس ميلة. بس الغزلان تيجي من تاني ميل، نفس الشيء. نفس الشيء. هيدي بتاخذوها عند الرئيس نمر. انا ما بعمل دعايات لحدا وما بقبض مصاري من حدا، الحمد لله مصاري معنا مصاري. ما بنعمل دعايات لحدا وما بدنا نعمل دعايات، بس الواحد يحكي الدغري معلش، يعني بدنا نعلم العالم كيف تاخذ سمك. نعلمه صح 100%. بدنا نعلم صح. سمك، فيديوهات صيد سمك مليان على ال channel. هلا بدنا نعلمكم كيف تاخذوا سمك. هاي اللي عم نحكي للمبتدئين، للاساتذه الله يبارك لهم. ماشي، حكينا بالجكاي. بنجي لل triple hook. Triple hook هيدا المقوى، ال triple hook المقوى. شفتوه؟ مش triple hook العادي. انا على طول بس جيب جكاي، لو شو ما كانت الجكاي بغير لها ال triple hook، بجيب المقوى وال assist hook المقوى. كمان في assist ات بيجوا غير assist ات المقويين. ماشي يا اخواتي. شو بعد في؟ شو بعد في؟ على شو كان نحكي؟ حكينا فلوروكربون، حكينا عن الجكايات، هول اهم عاملين اصلا. هيدي الجكاية بتصيدك تريخون، والخد بصيدك تريخون، بصيدك سمك يعني مش بس تريخون. بالاسعار هيجي يقول لي هلا مثلا والله خيط السيجوار غالي حقه $30، طيب في شو اسمه، في ال YGK حقه $20. حبيبي بدك في ال DFC، بس ال DFC 50% بصيد فلورو، 50% بصيد. المشكلة يا اخواتي اللي بده يسترخص ما حياخذ سمك. خيي سبحان الله، نحن ببلد، نحن ببلد الدولار عم بيطبش، عم بيجيب هيدا ارقام عالية، ما بدنا نحكي هلا بالدولار وكذا، عندنا غلاء، عندنا وضع اقتصادي زفت. اللي بده يسترخص بالبضاعه بده ياخذ بضاعة مغشوشه وبضاعه مش منيحة. البضاعة اللي بتصيد سمك بصراحة حقها مصاري. عرفتوا كيف؟ ومال البحر للبحر، ومال البحر للبحر، مثل ما قلنا خالد، مال البحر للبحر. وصراحة تعال تعال شوف ولا تشكيله، ولا تشكيله. الخيطان السيجوار، هيدا اليوزور الاصلي، شفتوه؟ هيدا الاصلي. هيدا خيط اليازور الاصلي مش التقليد، هذا الاصلي هيك بيجي. احفظوا شكله، اعملوا له screenshot. شفتوا؟ الجيجات. هيدا الذهب مش المشاوي واللحمة. شوفوا شوفوا العدة، شوفوا العدة، شوفوا. بكره نازلين على المي نرجيكم شو حيعمل السيجوار. شوفوا شو حيعمل بكره مذابح.